نشرة نهاية الأسبوع من ألمانيا، والبداية بالعناوين. محاكمة ضابط سوري في ألمانيا لارتكابه جرائم تعذيب وتصفية. وفاة وزير العمل نوربرت بلوم صاحب مقولة المعاشات آمنة. ألمانيا تتسلح بأسطول جو للردع النووي. توقع انخفاض نسبة الناتج المحلي بنسبة 6% في النمسا. كورتس يعلن عودة الحياة إلى سابق عهدها في 15 من شهر أيار المقبل. مخالفة لرجل شرطة في النمسا تحدث مع مواطن بأسلوب غير مهذب. تفاصيل النشر. يواجه أحد ضباط المخابرات السورية المحاكمة في ألمانيا. تهدف المحاكمة الألمانية إلى التحقيق في جرائم المتهم المزعومة. المتهم هو العقيد أنور أرسلان، ضابط أمن سوري يعمل في الفرع 251. تخرج في كلية الحقوق قبل أن يلتحق بالأمن السوري، وتولى رئاسة قسم التحقيقات في الفرع المذكور عام 2008، وقد حصل على اللجوء في ألمانيا ويحاكم هناك لارتكابه جرائم تعذيب وتصفية ضد معارضين سوريين. ومن الجدير بالذكر أن أرسلان أعلن انشقاقه عام 2012 من الأردن وهو برفقة عائلته، وقد كان أرسلان أحد أعضاء الوفد المعارض في مفاوضات جنيف شباط 2014. أعلنت الجمعة وفاة وزير العمل والشؤون الاجتماعية السابق نوربرت بلوم، الذي توفي عن عمر يناهز 84 عاما. كان بلوم حليفا وثيقا للمستشار السابق هيلموت كول، كما شغل منصب رئيس الاتحاد الديمقراطي المسيحي يمين الوسط لأكثر من عقد من الزمان. اتخذ بلوم موقفا حازما بشأن حماية المعاش الألماني، وعارض زملائه المشرعين من حزب الاتحاد الديمقراطي المسيحي الذين أرادوا رفع سن التعاقد في ألمانيا من 65 إلى 70 عاما. وهو معروف جيدا في ألمانيا بتصريحاته لعام 1986: المعاشات التقاعدية آمنة. وفي تسعينيات القرن المنصرم أصبح يعرف باسم الضمير الاجتماعي لمجلس الوزراء الألماني. وفي عام 1995 كان مسؤولا عن تقديم مخطط تأمين الرعاية الاجتماعية في ألمانيا، الذي يساعد الملايين من الألمان حتى الآن. قال سبيستيان ستينكي من حزب الاتحاد الديمقراطي المسيحي: بالنسبة لي نوربرت بلوم كان وما يزال مثال الضمير الاجتماعي لحزبنا وللبلاد. ومن مقولات بلوم المشهورة: نحن سكان جزيرة الحياة الرغيدة أوروبا، نسرق ثروات ما يسمى بالعالم الثالث، ثم نتعجب كيف يأتي سكان تلك الدول إلينا. أقولها مسبقا: لن ينجح أي جدار مهما علا في إيقاف هجرة الشعوب. قالت وزيرة الدفاع الألمانية أنغريد كرامب يوم الأربعاء لصحيفة سودويتش إنها تدعم الاستحواذ على طائرات يوروفايتر وطائرات مقاتلة أمريكية من طراز F-18 لتحل محل أسطول ألمانيا القديم من طراز تورنيدو. وتأتي تعليقاتها في أثناء مناقشة لجنة الدفاع في البوندستاغ حول كيفية المضي قدما مع أسطول تورنيدو. تشير تقديرات وزارة الدفاع إلى أن إصلاح وتحديث تورنيدو يمكن أن يكلف المليارات، كما سيكلف شراء 93 طائرة مقاتلة من طراز يوروفايتر و45 طائرة من طراز F-18 أيضا المليارات. وفي ظل حلف شمال الأطلسي يستطيع الحلفاء الحصول على الأسلحة النووية الأمريكية كجزء من استراتيجية الحلف للردع النووي. وستلبي F-18 متطلبات المشاركة النووية حتى عام 2040، وبعد ذلك من المرجح أن تحل محلها طائرة مقاتلة متعددة المهام من الجيل السادس من نظام المستقبل الجوي القتالي FCAS، وهو عبارة عن برنامج أوروبي بقيادة ألمانيا وفرنسا لإصلاح وتوحيد الدفاع الجوي في القارة. ويشار إلى أنه السبب الرئيس لعدم تقدم ألمانيا في برنامج F-35 الأمريكي. أكد خبراء في جامعة فيينا للاقتصاد والأعمال أنه من المتوقع أن ينخفض الناتج المحلي في النمسا إلى 6% خلال العام الحالي.
بينما توقع معهد البحوث الاقتصادية أنه في أفضل الأحوال ستشهد النمسا انخفاضا في الناتج المحلي الإجمالي بنسبة 2 إلى 2.5%. وبين التقرير أن ركودا حادا في الاقتصاد سيحدث في الربع الثاني من العام، يليه انتعاش قوي في النصف الثاني من العام الجاري 2020 والعام الذي يليه 2021. وبين التقرير أن انخفاض الناتج المحلي الإجمالي سيصل إلى 6%، ويعتمد ذلك على افتراض أن الانخفاض في النشاط الاقتصادي سيستمر حتى منتصف يونيو حزيران المقبل. لكن إذا استمر حتى منتصف مايو آيار فمن المتوقع أن ينخفض الناتج المحلي الإجمالي بنسبة 4%، وأن حساب التكاليف التي نتجت عن كل أسبوع من القيود يبلغ حوالي $2 مليار. والمشكلة تكمن في أننا لا نعرف كم من الوقت سيستغرق، ويعد ذلك أمرا حاسما بالنسبة للتقديرات الاقتصادية. ورجح التقرير حدوث انتعاش واضح ومعدلات نمو إيجابية للسنتين المقبلتين، لكن الناتج المحلي الإجمالي لن يعود إلى مستويات ما قبل الأزمة حتى نهاية عام 2022. ولفت إلى أن النمسا وهي اقتصاد صغير لديها قطاعات إنتاج وخدمات عالية التطور وشبكة معقدة من العلاقات الاقتصادية الدولية والمحلية، ولذا يجب أن نتوقع بالتالي أن يكون لإجراءات أزمة كورونا تأثير مضاعف على اقتصادها. وأكد التقرير أن استئناف الاستثمارات وتوظيف العمال ورواج السلع الاستهلاكية سوف يحتاج إلى بعض الوقت للعودة إلى المستويات الطبيعية وتجاوز الأزمة الراهنة، وتوقع أن يرتفع معدل البطالة إلى أكثر من 10.5% بنهاية العام الجاري 2020. كما سترتفع نسبة الدين الحكومي من 70.4% إلى أقل بقليل من 75% بنهاية العام بسبب المنح التي وافقت عليها الحكومة. بعد عدة مشاورات ونقاشات بين أعضاء الحكومة النمساوية وبعد ارتفاع نسبة شفاء المصابين بفيروس كورونا، عقدت الحكومة النمساوية نيتها على إعادة الحياة إلى سابق عهدها شيئا فشيء، وذلك في محاولة منها لإنعاش عجلة الاقتصاد بعد الخسارة الفادحة التي لحقت به. فسيتم إعادة فتح دور العبادة والمدارس وصالونات الحلاقة، لكن إعادة الافتتاح ستكون مقيدة بعدد من الشروط الصحية التي تحافظ على صحة المواطنين. استجابت حكومة مقاطعة شتيرمارك في مدينة غراتس لدعوى قدمت ضد رجل شرطة في العام الماضي، وقد جاء في الدعوى أن رجل الشرطة في يوم 21 من شهر يونيو 2019 وفي أثناء عمله الميداني قام بإيقاف مواطن وبدأ بالتحدث معه بأسلوب غير رسمي، الأمر الذي دعا المواطن للتقدم بشكوى ضد رجل الشرطة باعتباره انتهك معايير الأدب معه، وقد بلغت قيمة المخالفة بحق رجل الشرطة 2000 يورو. نهاية النشرة من ألمانيا، دمتم في أمان الله.